سلام البنات، سلام الزينات، سلام غالياتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وتكونوا كامل بخير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديدة وتحدي حصاله جديد. في الفيديو تاع اليوم ان شاء الله التحدي تاع الحصاله هذا رايح يكون تحدي حصاله شهر رمضان 2026. التحدي هذا بزاف سهل، جبت لكم يعني تحدي من اسهل ما يكون في مده 150 يوم اللي هي 5 أشهر هكا. فالناس اللي راهم intéressés بهذا التحدي وهاد la vidéo ما ينساوش انهم يديروا لنا like la vidéo، يشتركوا في القناة ويفعلوا زر الجرس هكا باش يوصلكم كل ما هو جديد يخص القناة. وبسم الله على بركة الله نبداو التحدي تاعنا تاع نهار اليوم. التحدي هذا تاع نهار اليوم اخترته يكون تحدي تاع 10,000 وتحدي 5,000 وتحدي 20,000. كيفاه؟ دوكا كل واحد واش تساعدو. اللي قادر انه يدير تحدي تاع شهر رمضان، حصاله تاع شهر رمضان، يديرها ب5,000 يديرها ب5,000. اللي يحب يديرها ب10,000 يديرها ب10,000. اللي يحب يدير 20,000 يدير 20,000. تسمى انا جبت لكم تحدي تاع شهر رمضان بهاد العمولات النقدية، بهاد القطع النقدية. juste نتوما كل واحد والميزانيه تاعو، كل واحد ومقدوره. ورايحه نعطيكم شحال تجمعوا في مدة 5 أشهر لشهر رمضان إن شاء الله، هكا باش تقدروا أنكم تشروا القضيان تاع شهر رمضان إن شاء الله وتفوتوه à l'aise وتفوتوه bien. فتبعوا معايا. عندنا هنايا البنات نكتبوا أول حاجة تحدي حصالة شهر رمضان 2026. Donc نبداو بتحدي 5,000. تحدي 5,000 البنات، شوفي لي عندنا شهر أكتوبر، نوفمبر، ديسمبر وجانفي. كي ديري تحدي 5,000 في مدة 5 أشهر، يعني من شهر أكتوبر حتى لشهر فيفري. هكذا رايحة تجمعي مبلغ 750,000. 750,000 quand même رايحة تقدري انك تشري بها حاجة مليحة، سواء تشري بها القضيان تاع ال supérette، سواء تشري بها الدواجن ال viande hachée يعني. والميزانيه اللي تدخلكم الشهرية تاع شهر رمضان ان شاء الله تشرو بها حاجة واحدة اخرى. يعني اذا شريتي هاد 750,000 دواجن و viande hachée وكذا، من كل فن شوية، من كل حاجة شوية، هكا باش تفوتي رمضان تاعك وتنوعي في الاطباق باريحية. وتقدري انك الميزانية قلت لك تاع شهر رمضان ان شاء الله اللي تدخلك قبل رمضان تشري بها مثلا l'alimentation والخضره. Voilà عندنا تحدي 10,000، هذا التحدي الثاني. الناس اللي تحب دير تحدي الحصاله لشهر رمضان ديروا ب10,000، هاي ليك 10,000. عندنا كيف كيف عندنا شهر اكتوبر، نوفمبر، ديسمبر، جانفي وفيفري. عندك كي ديري تحدي تاع 10,000 من شهر اكتوبر الى غاية شهر فيفري ان شاء الله 2026، رايحة تجمعي مبلغ 1,500,000 ب10,000. يعني بتحدي 5,000 تجمعي 750,000، وبتحدي 10,000 راكي رايحة تجمعي 1,500,000. عندنا تحدي 20,000. انايا كي درت لكم هكايا باش كل واحد يدير التحدي اللي يساعدو ويساعد الميزانية تاعو. يعني même اصحاب الدخل الضعيف ولا اللي راجلها كل يوم يخرج la journée تاعو. عامل يومي كل يوم وبركته، رايحة تقدر انها دير هذا التحدي تاع الحصاله لشهر رمضان ان شاء الله. هكا باش soit تكوني ميزانية تاعك متوسطه تقدري انك تفوتي شهر رمضان à l'aise، soit انك ميزانيتك تكون ضعيفة تقدري، soit انك راجلك كل يوم عامل، يعني كل يوم يجيب la journée تاعو وحده، يعني كيف كيف تقدري انك ديري هاد التحدي، soit ب5000 soit ب10000 soit ب20000. انتيا خيري الحاجة اللي تساعدك، شوفي على حساب الدراهم اللي عند راجلك. تاع 20000 كي نديرو شهر اكتوبر ونوفمبر وديسمبر وجانفي وفيفري، هادوما تجمعي مبلغ 3 ملايين كي ديري تحدي تاع 20000 في مدة 5 شهور. في مدة 5 شهور راكي رايحة تجمعي 3 ملايين، يعني كل يوم من شهر اكتوبر الى غاية شهر فيفري كل يوم يا اما انك ديري تحدي 20000 تحطي 20000 كل يوم، soit ديري تحدي تاع 10000 كل يوم تحطي 10000، رايحة تجمعي في مدة 5 شهور حتجمعي 1,500,000. وإذا درتي تحدي تاع 5000 راكي رايحة تجمعي 750,000. نتوما خيروا الحاجة اللي تساعدكم وشوفوا التحدي اللي يناسبكم ويناسب الميزانية تاعكم هكا والمصاريف تاعكم تاع الدار وديروه. يعني عطيتكم ثلاث حلول. وبالنسبة لقائمة كرتون شهر رمضان راني درت لكم فيديو كامل وتفصيلي راهو في القناة، اللي راها intéressée تروح وتشوف فيديو وتكتب القائمة هذيك وتبدا توجد لشهر رمضان ان شاء الله. يعني الناس اللي دارت التحديات هذوك اللي بارطاجيتهم من قبل تقدر انها تعتمد هاد الفيديو تاع قائمة كرتون شهر رمضان وتبدا تشري دير بيت الخزين تاعها لشهر رمضان ان شاء الله، parce que درت لكم المواد الغذائية اللي عندها علاقة بمدة الصلاحية، يعني ما تفسد لكمش من لشهر رمضان ان شاء الله. sinon الناس اللي رايحة تبدا من درك فتبدا دير التحدي الاول ولا الثاني ولا الثالث، تخير اي تحدي فيهم وديرو. ومن بعد كي يلحق ان شاء الله شهر مارس باذن الله، ماما يكون رمضان ان شاء الله في مارس. في مارس تروحي تفتحي الحصاله تاعك اللي كنتي درتيها وتروحي تشري القضيان تاعك nécessaire تاعك مع الميزانية اللي استخلك بعدا قبل شهر رمضان، وانتيا فريتيها وفوتي رمضان ديالك bien وما تخصك حتى حاجة. بالنسبة للجدول اللي ديروه، ديروا جدول فيه 30 خانه في العرض، 10 في العرض، وديري 3 في الطول. عندك 10 خانات، 1 2 3 4 5 6 7، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، زيدوا وحدة هكذا هكذا، 10 10 10. ديري جدول واحد وتشطبي بقلم الرصاص. علاش تشطبي بقلم الرصاص؟ هكا باش ما ترسميش بزاف الجداول وما تعياش، au même temps تانيك ما تروحيش للسيبر تقولي له ديري ارسم لي جدول، ديري لي جدول من 30 خانه ولا من 60 خانه ولا من 150 خانه، parce que هذا التحدي تاع 5 شهور رايح يكون فيه 150 خانه. بصح حنايا باش ما تتعبوش وما تعياوش، واش ديري اختي؟ ترسمي جدول تاع 30 خانه وتشطبي بقلم الرصاص. كل ما تكملي 30 خانه معناتها كملتي شهر. كي تكملي الشهر زيدي تعاودي تفاصليهم بالممحه وتعاودي من دار جديد. والتحدي اما انك تكتبي في الخانة مثلا 50، اذا كنتي راح ديري تاع 10000 تكتبي 10000 في كامل الجدول، واذا كان كنتي راح ديري تاع 20000 تكتبي 20000 في كامل الجدول كامل الخانات وتشطبي بقلم الرصاص. هذا هو التحدي تاعنا تاع نهار اليوم، تحدي بزاف سهل بزاف عملي، يهم بزاف الناس صحاب الرواتب الضعيفة والمتوسطة. اما صحاب الرواتب العالية فنقول لكم باللي هذا التحدي اذا حبيتوا انكم ديروه هكاك برك زيادة فيكم معليش باش تخرجوا من هذيك العشوائية وما تضيعهمش غير في السكاوت، même ولادكم تاني كي حبيتوا تعلموا لهم التوفير والادخار ويتعلموا انهم يخبيو الدورو ويعرفوا قيمة الدورو هكا باش ما يبذروش وما يرميوش دراهمهم غير في n'importe حاجة. Voilà البنات، هذا هو تحدي تاعنا تاع نهار اليوم. ان شاء الله يكون فيديو جميل ونافع لكم، وان شاء الله يكون تحدي حصاله ناجح ان شاء الله، تلقاو عليه نتيجة من شهر رمضان. والناس اللي رايحة تجربوا وتنجح في التحدي تاعها ان شاء الله، ما تنساش انها تكتب لي في التعليقات اذا كان دارتو. ونتلاقاو في فيديو جديد وتحدي جديد. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم، في امان الله، سلام.